الرحمن الرحيم. أنا اسمي تغريد حافظ من المنوفية. بعاني من مشكلة كبيرة أوي في بطني من فترة كبيرة، من حوالي 11 سنة. بطني فيها سمنة جامدة مفرطة في البطن، دهون، كمية دهون جامدة وترهلات في الجلد. فطبعا أنا رحت لدكاترة كتير أوي أوي، وأخيرا يعني الحمد لله ربنا وفقني في دكتور إبراهيم كامل، مركز دار الجمال في المهندسين. ان شاء الله بستعد دلوقتي للعمليه، وربنا يكرمه يا رب ويوفقه في العمليه ديت. وان شاء الله عانيت كتير قوي من موضوع بطن دوت، ان هي عامله لي مسببه لي الام كتيره على رجلي وعلى العمود الفقري، ومسببه لي الام كتيره قوي في جسمي كله. معايا اختي اهيت هتقول لحضراتكم ازاي ان هي تعبت معايا وعانت كتير قوي، ان هي لفت على دكاتره كتير وجت معايا دلوقتي، وهي حاليا موجوده في مركز دار الجمال في استعداد العمليه ان شاء الله. وان شاء الله هي عايزه تقول برضو. ان شاء الله مش اختي اللي كانت تعبانه، ده انا اللي كنت تعبانه من لف معاها الدكاتره. لفينا بصراحه مش كلام، يعني عندي 6 دكاتره، كله اللي يقول لها عايزه شفط واللي يقول لها مش عارف، ودي يعمل لها جلسات ويعمل لها ابر صينيه، وما كانش بيجيب نتيجه. فحقيقي انا مش بقول كده، انا كنت بحج السنه دي ان شاء الله، ودعت لها حقيقي عند الرسول، قلت ربنا يوفقها في دكتور ابن حلال. وفعلا فعلا الدكتور ابراهيم كامل هو اللي ابن الحلال اللي يعمل لها العمليه. حقيقي انا داعيه لها عند الرسول عليه الصلاه والسلام. الدكتور ابراهيم كامل ان شاء الله ربنا يوفقه يعمل لي عمليه شد ترهلات واستئصال الدهون وشفط الدهون، وربنا يسهل يعني، وربنا يوفقه يا رب ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ان انا اللي كنت عندي سمنه جامده في البطن وترهلات جامده قوي قوي قوي، وانا الحمد لله دلوقتي تاني يوم عملت العمليه امبارح، النهارده لسه تاني يوم من العمليه. الحمد لله الحمد لله في حاله صحيه جميله جدا، وبشكر شكر خاص جدا للدكتور ابراهيم كامل. هو فعلا يعني بصراحه ايده تتلف في حرير فعلا، وهو فعلا بروفيسور زي ما اتقال عليه فعلا يعني. وربنا يا رب يكرمه ويجعله في ميزان حسناته، وان شاء الله الحمد لله يعني. بدعي للناس كلها اللي حالتهم يمكن ما فيش حاله زيي، بس ممكن يكون في برضه، ولو كده يجوا للدكتور ابراهيم وان شاء الله يتحسنوا. وانا دلوقتي في احسن حاله وفي صحه ممتازه جدا يعني الحمد لله. وبشكر ربنا واحمد واشكره واحمد فضله ان هو فعلا ربنا كرمني بان انا جيت للدكتور ابراهيم فعلا مركز دار الجمال، اللي فعلا كل الناس فيه خدمه ممتازه، وناس صراحه مفيش بعد كده في الذوق والاخلاق والاحترام. فعلا الناس يعني والله ربنا اللي عالم احنا حبيناهم قد ايه. دكتور ابراهيم راجل انسان يعني راجل جميل، والحمد لله ان ربنا وفقه وربنا كرمني بيه ان اعمل العمليه. طبعا بالنسبه للعمليه كان وضع كويس خالص، ودكتور ابراهيم عمل لي تخدير موضعي، الحمد لله كانت حالتي كويسه جدا. وبعد ما دخت عند دكاتره كتير يعني كانوا مصعبين لي الموضوع قوي قوي قوي، لدرجه ان انا بقالي 10 سنين كنت متخوفه جدا من العمليه، والحمد لله ربنا كرمني وبشكر ربنا الحمد لله. طبعا عايزه اوريكم بقى ان الدهون، كميه الدهون قد ايه اللي خرجوها مني في العمليات من بطني. وهي يعني ما كنتش متخيله ان هتطلع بالمنظر ده بصراحه، يعني ده كفاءة ومهارة من الدكتور البارع الممتاز دكتور إبراهيم كامل، ربنا يكرمه يا رب. وادي الدهون الحمد لله بطني بقت يعني يمكن مفيش خالص خالص. طبعا اختي الكبيره حبيبتي هي اللي فرحانه قوي قوي قوي، وكل العيله بصراحه، وعايزين نعمل برواز شكر وتقدير. احنا مهما نقول ومهما مش هنقدر نكافئه بصراحه. لا فعلا يعني. لا واختي اللي كانت مرافقاني في العمليه، وهي اللي اكتر واحده حاسه بيا يعني بصراحه. لفينا عند دكاتره كتير احنا وهي، واللي يقول لنا ليزر واللي يقول لنا شفط واللي يقول لنا تنعمل على 4 مراحل و3 مراحل، فحاجه يعني. شكرا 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 دكتور ابراهيم.